تم وضع مقدمة الفيلم في عام 2067 عندما تم تدمير العالم إلى ما بعد إعادة التأهيل بسبب تغير المناخ. انقرضت كل الحياة النباتية مع نقص الحياة النباتية. انخفضت كمية الأكسجين في الهواء بشكل كبير. يجب على الناس شراء الأكسجين الاصطناعي للبقاء على قيد الحياة. 99% من العالم أظلم. الناس يختنقون حتى الموت في مثل هذه الظروف. نجت مدينة واحدة فقط في استراليا، وكل ذلك بفضل شركة تسمى كرونيكر كوربوريشن التي تصنع الأكسجين الاصطناعي. ومع ذلك فإن الأكسجين الاصطناعي يسبب مرضا مميتا. بمرور الوقت لم يمضي على الجنس البشري سوى سنوات قبل أن ينقرض بالكامل. إيثان وايت مقيم في مدينة استرالية، يعمل هو وصديقه جود كميكانيكيين في شركة كرونيكر. تعمل الشركة أيضا ليلا ونهار لإيجاد علاج للمرض وطريقة لإنقاذ العالم. كما أصيبت جوزة إيثان وايت بالمرض، يعمل إيثان بجد ليل ونهار لكسب وشراء أكسجين أفضل لها. ذات يوم بينما كان إيثان وجود يعملان في النفق، استدعتهم ريجينا جاكسون رئيسة قسم التكنولوجيا إلى مكتبها. هنالك تقدم نفسها لهما وتقول لهما إن الإنسانية ستموت في غضون سنوات قليلة إذا لم تتغير الظروف. ثم كشفت بعد ذلك أن إيثان هو الوحيد الذي يمكنه مساعدة الجميع وإنقاذ البشرية. إيثان مرتبك ولا يصدقها، لكن ريجينا تصر على زيارة مختبرهم. المعمل به آلات ضخمة. طبيب مختبر مسمى بيلي ميتشل يعرف نفسه إلى إيثان وينظر إلى جهاز معصم إيثان، ثم أوضح له أن والد إيثان الدكتور ريتشارد وايت بدأ هذا المشروع منذ 20 عاما. الآلة التي تقف أمامهم هي آلة الزمن تسمى كرونيكر. في أول تجربة لا على الإطلاق تم إجراؤها مع الجهاز، كان عليهم إرسال موجات للتحقق ما إذا كان الجانب الآخر. اكتشفوا خلال أن بعد 407 سنوات سيكون للأرض ما يكفي من الغطاء النباتي للحفاظ على ما يكفي من الأكسجين للحفاظ على الإنسانية. يعتقد الناس أنه إذا كانت الإنسانية لا تزال موجودة بعد ذلك، فمن المحتمل أنهم وجدوا حلول لجميع المشاكل التي ابتليت بهم. ومع ذلك حيا العلماء هناك نشاط غريب. عادت موجات التي أرسلوها إلى الوراء. عندما قاموا بتشفيرها اكتشفوا أن شخصا ما أرسل الرسالة من المستقبل. أرسل إيثان وايت لدى الآن تريد ريجينا والفريق بإكمال إرسال إيثان إلى المستقبل من أجل إعادة العلاج. إيثان متفاجئ للغاية أنه لا يصدقهم ويعتقد أن ريجينا مخادعة. علاوة على ذلك فهو لا يريد أن يترك جوزته المريضة ويذهب إلى المستقبل، لذلك رفض المساعدة. وفي وقت لاحق كان إيثان موجود في العشاء حيث يشترون أكسجين الهش. يحاول جود إقناع إيثان بالمضي قدما في الخطة والمساعدة في إنقاذ البشرية، لكن إيثان يضحك عليه قائلا لا يريد أن يكون مثل والده. يكره إيثان والده لأنه لم يكن هناك من أجله. قبل 20 عاما غادر والده المنزل واختفى فيما قتلت والدته. عندما كان طفلا منذ ذلك الحين قام جود بتربيته وهو رجل يعتبر إيثان شقيقه الأكبر وكذلك أفضل صديق له. يلوم على ترك والدته لإتمام المشروع ولا يريد أن يسير في طريقه ويترك زوجته المريضة. ومع ذلك تمكن جود من إقناعه قائلا أن الطريقة الوحيدة التي يمكنه بها إنقاذ زوجته هي إيجاد علاج. يتذكر إيثان عيد ميلاده الثاني عندما اشترى له والده صندوقا غريبا كهدية. بينما يصنع داخل الصندوق يعلق جهاز على معصم مما يجعله ينزف. وضع ريتشارد جهازا يدويا دائما على ابنه. لقد مرت سنوات عديدة ولكن إيثان لا يعرف كيفية استخدامه حتى الآن. أخبر إيثان إكزاند بكل ما حدث خلال النهار وهي أيضا تصر على الذهاب. في صباح اليوم التالي كتب إيثان سأجد طريقي للعودة إليك على الزهرة، وتركها بجانب زان ثم يذهب إلى مكتب ريجينا مرة أخرى ويخبره أنه إذا وجد علاج واحد سيتعين عليه إعطاؤه لزانتي. تقبل ريجينا إلى المختبر مرة أخرى. أظهر له الدكتور ميشيل البدلة التي يجب أن يرتديها. عندما بدأوا في شرح المهمة أدرك إيثان أنه ليس لديهم خطة. ليس لديهم أدنى فكرة عما سيرى أو مما سيلتقي في الطرف الآخر. ومع ذلك بعد أن وضعوا في الدعوة أعطوه جهاز ذكاء اصطناعي يسمى أرشي. سيظهر أرشي العناصر الحيوية لإيثان في المختبر في جميع الأوقات. سوف يساعد أيضا في التنقل في موقعه. ألقاه به أخيرا في الآلة في الداخل. يتحرك إيثان بسرعة عالية عبر الزمن. يسقط من السماء ويهبط في غابة مجهولة يتسبب في الاحتكاك من الهواء في اشتعال النار في بذلته، فيخرج منها بسرعة. ثم نظر حوله وذهل بجمال الطبيعة. يجد أن العالم قد تغير تماما. عادت الأشجار والأكسجين الطبيعي. يسير في اتجاه الذي يوجهه أرتشي ويرى بابا محصنا في نوع ما، لكن ما يلفت انتباهه هو هيكل عظمي يقع أمام الباب مباشرة، جمجمته بثقب رصاصة. علاوة على ذلك ينظر إلى بطاقة الاسم موجودة عليها وهو مرعوب لرؤية اسم الهيكل العظمي هو إيثان. يجد إيثان أيضا أرتشي للهيكل العظمي ويلعب آخر تسجيل عليه
يسمع رجلا يقول أن هذه هي الطريقة الوحيدة ويطلق النار على إيثان. بعد ذلك فقط ينقطع طاقة الجهاز. إنه مذعور يعتقد أن هذا هو المصير الذي ينتظره. ثم لاحظ جهاز معصم الهيكل العظمي أنه مطابق لجهاز إيثان باستثناء الضوء الأخضر المتوهج. لكن إيثان كان أحمر طوال الوقت. في تلك الليلة أشعل نارا التوت وأكل التوت البري. اتضح أن التوت البري كان ساما يتقيأ إيثان، وفقد الوعي. يستيقظ إيثان بعد فترة ويتفاجأ برؤية جود أمامه. كما اتضح رأى المختبر أن العناصر الحيوية لإيثان تنخفض، وافترض أنه كان يريد علاجا تجاه السم. لذلك أرسلوا جود بسرعة إلى المستقبل لإنقاذه. في وقت لاحق وجد إيثان وجود أن هيكله العظمي لا يزال هناك، مما يعني أن مصيره لم يتغير. ثم يستخدم أرشي للعثور على باب آخر. يفحص بعض الجهاز عين إيثان ويمنحه إمكانية الوصول عندما يدخلون. يرحب به مراقب يطلب منه عينة من الحمض النووي. عندما يقبل يبدأ جهاز معصمي في العمل، مما يجعله ينزف. بعد فحص الدم يتحول إلى اللون الأخضر. أضاءت أضواء الغرفة، وأدركوا أنهم في مختبر كرونيكر بعد 407 سنوات. آلة الزمن أمامهم أيضا. يتحمس جود لأن لديهم الآن الوسائل للعودة إلى الماضي، لكن إيثان لا يعتقد ذلك، قائلا إنهم لم يغيروا شيئا وسينتهي بهم الأمر تماما مثل الميت إيثان. يتحقق إيثان من سجل النظام ويجد تسجيلا ثلاثي الأبعاد قام به والده، الذي يوضح أن آلة الزمن مصممة في الأصل لجمع بيانات الأكسجين من كوكب المستقبل ثم إعادة إرسالها إلى الماضي. ومع ذلك عندما بدأ والده تشغيل آلة الزمن لأول مرة تلقى رسالة تطلب من إرسال ابنه إلى المستقبل. على الرغم من مخاوفه فقد اختار أن يفعل ذلك وقام بالتحقق. على الرغم سرعان ما أدرك إيثان وجود أن آلة الزمن لن تتمكن من استعادتها، لأن بطاريتها قد نفذت تقريبا بعد 407 سنوات. والأسوأ من ذلك أن تنشيط المختبر يتسبب في حدوث خلل في نواة الطاقة النووية، مما يهدد إطلاق العينات في غضون 4 ساعات فقط. هذا يعني أن يتعين عليهم إيجاد طريقة لإصلاح الآلة الزمن والعودة قبل الانفجار. ينفذ الوقت عليهم التصرف بسرعة في الخارج. ففوجئوا بالعثور على مدينة مدمرة مغطاة بالنباتات الخضراء لكن مأهولة بالسكان، مما يدل على أن الأرض تبدأ في استعادة نفسها بعد انقراض الإنسان. تنتشر في كل مكان. يصل إيثان إلى منزل زوجته ليجد عظامها فقط. يحاول جود إقناعه بالعودة إلى الماضي، حيث لا يبدو أن العلاج ضد المرض موجود حتى في عالم مستقبل. مع ذلك فإن كلمة جود تجعل إيثان مريبا. ثم قام بتشغيل أرشيف الصدى لتشغيل التسجيل مرة أخرى على صوت جود، ويبدأ أن جود هو بالضبط الشخص الذي أطلق النار عليه. يرفع جود بندقية في اتجاه ريتشارد ويذكر بشدة أنه سيطلق النار على إيثان. لذلك من خلال الجهود المشتركة تمكنوا من إصلاح مركز الطاقة ثم العودة إلى المختبر. الآن يعمل نظام سجل تاريخي ويجب أن يكونوا قادرين على العودة إلى الانتظار 37 دقيقة حتى إطلاق البوابة، بمجرد أن يصل العدد العكسي التنازلي إلى الصفر في 2067 لمدة 30 ثانية تقريبا. لا يزال إيثان يجد جسده خلف باب في نفس الموقع، مما يعني أنهم لم يجدوا أي تغيير على المستقبل. من أجل معرفة الحقيقة يسحب إيثان بطارية أرشي الحالية ويضعها في البطارية الصادئة، وبهذه الطريقة يمكن الوصول إلى مقطع فيديو آخر يؤكد فيه إيثان أن جود سيقتل نفسه في المستقبل. ثم يعرف جود أنه لا أمل في تغيير المستقبل، ويحاول حماية إيثان بعد أن وجد صعوبة في تصديق ذلك. حبس إيثان شقيقه في غرفة ثم أعاد تشغيل السجل الهولوغرافي لوالده منذ يوم وفاته. سرعان ما يكتشف محادثة بين مسؤولي تكنولوجيا كرونيكال ريجينا جاكسون ووالده. من الواضح أن والد إيثان أراد استخدام آلة الزمن لإنقاذ البشرية جمعاء من خلال إيجاد كبير المسؤولين التقنيين قصد فقط استخدام الآلة للهروب من الزمن الموت مع قلة مختارة. ومع ذلك أيا كانت الخطة التي اختارونها يجب على شخص ما السفر إلى المستقبل وتشغيل آلة الزمن لإرسال المادة الحية. يتطلب الأمر ارتباطا تشغيليا من كلا الجانبين. من أجل إيقاف كبير التكنولوجيا في خطتها يقوم والده بإقفال آلة الوقت ويضع الحمض النووي لإيثان كمفتاح للتحقق. غاضبا مما فعله والد إيثان قتل كبير التكنولوجيا على الفور، ثم أمر جود بقتل والده إيثان يكون واصيا عليه. لذلك يوما ما يمكن استخدام معصم إيثان للوصول إلى النتيجة. إيثان متفاجئ للغاية، تبين أن الرجل الذي كان قتل والده وعلى وشك قتله أيضا، كما أنه يدرك أن أساء فهم والده الذي لم يتخلى عنه عمدا عن عائلته. مع العلم أن ريجينا تريد جلب قلة مختارة إلى المستقبل. يحاول إيثان إغلاق آلة الزمن، لكن جود يندفع لإيقاف إيثان ويكشف أنه تم تكليفه هنا من قبلهم لضمان إرسال إيثان من الوقت المناسب لإصلاحها. بمجرد أن ينشط إيثان آلة الزمن يجب أن يقتل إيثان. ومع ذلك أقام جود علاقة عاطفية وثيقة مع إيثان على مر السنين،
رؤية صديقه الشبيه بأخيه في تلك الحالة بسببه هو يشعر بالذنب، لذا بدلا من إطلاق النار على إيثان أطلق النار على نفسه. في حالة من الغضب والندم، إيثان مصمم على تلبية رغبة والده المحتضرة، وهي العثور على العلاج وإنقاذ البشرية. ينظر إلى الشاشة ليجد أول رسالة كتبها والده، يستنتج أن الرسالة أرسل إيثان وايت قد أرسلها بنفسه، ومن ثم يقوم بترميز الرسالة مرة أخرى وإرسالها إلى الماضي إلى جانب أشياء أخرى كثيرة. في هذا الأثناء من أكتوبر العام 2067 ينظر كبير موظفي التكنولوجيا مع مجموعة من الأشخاص مختارين متميزين بفارغ الصبر تفعيل آلة الزمن، ومع ذلك فقد صدمتهم آلة الزمن بإعادة مئات النباتات المنقرضة مع نسخة من مقتل والد إيثان بعد فترة وجيزة. دمر إيثان آلة الزمن، مما أدى إلى انهيار خطة إكتو. في النهاية تم القبض على إكتو بسبب القتل. تمت زراعة النباتات التي أرسلت إلى عام 2067 لتنشيط كوكب الأرض. تلتقي زوجة إيثان أيضا زهرة مرسلة منه وتفهم اختياره، بينما يتعين على إيثان البقاء في عالم مستقبل بمفرده، فإنه يدفن جود ويسامحه. تلفت فراشا انتباهه وتقوده مرة أخرى إلى نفس المدخل، حيث يسعد إيثان أنه يلاحظ أن جثته المستقبلية قد اختفت. يندفع لإلقاء نظرة على العالم الخارجي ويشعر بالارتياح لرؤية مدينة مستقبلية على عكس المدينة المهجورة من قبل قد غير قراره مستقبل البشرية. وإلى اللقاء في فيلم آخر إن شاء الله.